بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء بسم الله الرحمن الرحيم جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أحلو بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه
اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بحق جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.